إيديها وأنا بنحييها. إيه المخيم بداير لكم اللي شفت ازاي حالتكم وقفان. أنا جيت على الأمن والدكتور محمد ناطرينك امبارح كنا الحمد لله على السلامة. بدك مية هيك من حوض، بس من حوض، بس من هون، بس بطلع.